السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الأول نبدأ كلامنا. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. يلا زي ما متعودين نعمل لايك سبسكرايب ومشاهدة الفيديو للآخر علشان تعرفوا موضوع النهاردة، وياريت لو تشيروا لأصحابكم علشان هم كمان يستفادوا. عايزين نتكلم النهاردة عن مواضيع في مجال الأعشاب المختلفة وعلاج بعض الأمراض. زي إيه؟ علاج الكحة والبلغم واللزوجة اللي هي منتشرة الفترة دي. طيب نقول أول حاجة الليمون. الليمون متوفر في كل بيت مصر طبعا، وده مليان بفيتامين سي، تمام، ومفيد جدا. الليمون بنحطه مع مية دافية شوية، بلاش مية مغلية او سخنة جامد علشان نستفيد من الفيتامين بتاعه، ونحط معلقة عسل ابيض او اسود ونشربه على الريق الصبح. ده بقى يا جماعة فعال جدا من ادوية كتيرة موجودة. يعني الاعشاب اهم ولا الدواء؟ الاعشاب طبعا. ندخل كمان على الزعتر. الزعتر يا جماعة بيخفف ويهدي من الكحة والسعال جدا، وبيخفف من التهاب الحلق وألمه، تمام، اللي مش بنقدر لا ناكل ولا نشرب منه. طب الزعتر يا جماعة في نوعين منه. في واحد بتاع الأكل اللي هو الزعتر السوري، اللي هو بتاع الأكل اللي بنحطه على الأكل، البيتزا، الجبن، المعجنات. لا طبعا مش ده. في نوع الزعتر التاني اللي هو باين عليكم اللي هو ده، بس ايه، تحس انه فيه حبة زهرة كده صغيرة شوية، تمام. ده بقى فوائده كتيرة جدا، غير ان هو بيخفف من ألم السعال والتهاب ألم الحلق، بيقوي المناعة جدا، وبيخفف من ألم المعدة والجهاز الهضمي والجهاز التنفسي، بيساعد على تخفيف ألم البطن والمغص، وبيقتل أي ميكروب في البطن. وحلو جدا في علاج كورونا لأنه قلوي والفيروس حمضي، فبيرفع من مناعة الجسم، تمام. يبقى ايه طريقته؟ نغلي مية ونحط معلقة من الزعتر ونغطي الكوباية 10 دقايق ونصفيه ونشربه. بالشفا يا رب ان شاء الله. بس بلاش يا جماعة نحط سكر خالص للي مش هيستحمل طعمه المر شوية. ممكن نحط معلقة عسل أبيض حر. وفي حاجة تانية بتخفف من الكحة والتهاب الحلق. دي بقى علاج فعال كده وحاجة سحر كده للكحة والبرد وتقوية المناعة. أنا عن نفسي جربتها كتير كمان. كان والدي قال عليها من فترة، اللي هي ايه، بتهدي من الكحة والتهاب الحلق، وهدت جدا معايا. منقوع البصل، تمام. بنغلي البصلة بعد ما نقشرها وتفرعوها من بعض ونصفيها ونشربها وهي دافية شوية، بتخرج اي بلغم في الزور او على الصدر، وبتهدي جدا. وفي وصفة زمان كانوا اهلنا بيعملوها لنا، اللي هي ايه، بندفي زيت الزيتون، تمام، بندفيه حلو، وقبل النوم بندهن بيه صدر الطفل او الشخص اللي عنده كحة زيادة وناشفة، تمام. وكانوا بيقولوا يقروا على الصدر بسم الله الشافي الكافي، تمام. وبعدين بيلفوا الصدر بورقة جرايد، تمام. والشخص ده بينام ويصحى الصبح سبحان الله الكحة بتهدى مع الليل كله وبينام كويس. وفي كمان النعناع، بيحتوي على مادة المنسول اللي بتساعد انها بتخفف ألم الحلق او التهابه، وبتهدي الكحة برضو او اللزوجة اللي بتبقى على الصدر. وممكن كمان يا جماعة نعمله كحمام بخار، بيفتح المناخير جدا والشعب الهوائية لو احنا مش عارفين نتنفس او ناخد نفسنا. بنحط مية وفيها النعناع، وياريت النعناع فريش، وليمون، شرايح ليمون، وشوية زعتر، ونغطيهم. اول ما يغلوا بنطفي النار ونستنشق البخار اللي طالع منها. بس ياريت نحط فوطة على راسنا او حاجة على راسنا كده علشان نستنشق اكتر كمية من البخار وما يطرش الزيوت اللي فيها، تمام. بيفتح جدا الصدر على فكرة الطريقة دي.
وفي كمان البابونج، ده بقى حاجة كده حلوة جدا، بتوسع الشعب الهوائية وبيخلصك من التهاب برضو الحلق والبرد والإنفلونزا، وبيهدي الجهاز التنفسي، وكمان بيعمل ريلاكس كده للجسم، وبيهدي القولون جدا. تمام، شايفين فوائده؟ ويفضل ان ناخده بالليل. ليه؟ لانه بيساعد على ارتخاء الجسم. تمام، وتهدئته. بنغلي المية ونحط العشبة في كوباية فيها مية، ونغطيها علشان نستفاد من الزيوت الطيارة اللي في العشبة، ونصفيها ونسيبها 10 دقايق، وبعدين ايه؟ نشربها. في حاجة تانية اسمها ايه؟ القرنفل، ده بقى علاجه حلو جدا لأمراض كتيرة جدا ومهم جدا جدا. طب طريقته بقى، نقول ان هو بيهدي برضو الحلق والتهابه، وبيقي من البرد والإنفلونزا أو الكحة، وبيطرد البلغم من الزور أو الصدر. تمام، بنعمل ايه؟ بننقعه، نحطه في مية مغلية ونغرغر بيه كتير، وبعدين نبقى ناخد الحبات القرنفل، بيفتح الشعب الهوائية. تمام، وزي ما قلنا انه بيقي من البرد والإنفلونزا. طيب، ومسيل للدورة الدموية. تمام، وبيطهر الفم والأسنان، وبيساعد على تقليل وتخدير وتخفيف ألم الأسنان أو الضروس اللي بيبقى عندنا، اللي أغلبنا بيشتكي منه. طيب، نقول لايك سبسكرايب وتشاهدوا الفيديو وقولوا له ايه رأيكم فيه. أشوفكم على خير وفيديو جديد إن شاء الله.